اليوم صباح زوين. ملي كندخل المحل ديالي، بسم الله توكلنا على الله، كما كنخليه كما كتشوفوا الدنيا مقربله مرونه، كنخليه ما كنشطب ما حتى حاجه. كنكون عييت ديك الساعه، حتى كنفيق الصباح عاد كنقاد الروينه. كما كتشوفوا كلشي مخربق، كلشي مرون. خصني نبدا دابا. منين غنبدا نشطب بعدا ونجمع هاد الروينه هادي، السنتيمات، كلشي. هاد الحجيرات هادو ما عرفتش كتحتاجوهم حتى نتوما، انا كنجيبهم ونغسلهم ونحطهم، نشد بهم الثوب. ايوا هاد اللوحة الفنية ديالي راه ولدي اللي عمرها ليا بهاد الرسومات. كما كتشوفوا، شوفوا تبارك الله الرسومات دايرة لوحة فنيه. ايوا واش غديروا الدراري؟ تتخليهم يلعبوا كيف ما بغاو. ايوا صافي، دابا نخليكم بين ما نجمع المحل ونعاود نرجع لكم. السلام البنات، لاباس عليكم؟ بخير؟ دابا راني رجعت لكم بعد ما شطبت وجمعت شوية المحل. واخا بالنسبة لكم غيبان لكم عادي، ولكن انا راه فرق كبير. غير منين الارض مبقاش فيها دوك الشراوط طايحين والخيوط وداك الشيء، شطبتهم. انا دابا راه عاجبني. هنايا حطيت هاد ال pièce هادي اللي غنسورجيها بالكرونه، نجبد ليها الخيوطه في الكرونه. وتما فوق ال piqueuse راني حطيت داك l'ensemble اللي غادي نخيطو بالقهوي. تنشوف اش من لون غندير، واش داك القهوي اللي في اليمين ولا اللي في اليسار. وديك الكرتون اللي تما كنحط فيها البياسه اللي سورجيتهم. وهنايا الكرسي بالنسبة شي cliente جات بغات تجلس كنحط هذا الكرسي هذا، وهذا حتى هو كنحطو هنايا. وهذا الماريو هذا راني جامعه فيه داك القش كامل اللي عندي، يعني التواب، داكشي كامل اللي عندي راني كنخبيه هنايا. هذا الماريو قديم، غير جبدتو مسحتو وقديتو. وهنايا الطبيله راني خويت فوق منها باش نفصل فراحتي. وهذا المصلوح ما اكثر ما كنستعملوش الا في الفيزين ولا شي حاجه، حيت اصلا ما كنعرفش بزاف لهذا المصلوح هذا، كنخاف نحرق به البياسات، انا كنديهم للمصبانه. وهنايا راني ستفت هاد الخيوطه، حاولت ندير الالوان اللي متقاربين في كل جهه، بحال مثلا هذه درت فيها هاد الالوان هادو اللي في الكرونه وال rose والحمر وداك الشيء، هنا الخضر والصفر وداك الشويبه، هنا عاوتاني الزرق غارق، الكحال والابيض، راني اختاريتهم حطيتهم تمايا. وهنا الخيوطه ديال السورجي، انا السورجي اكثرية دايرة غير البيض وكحل، اللوانات الاخرين كنديرهم في هاد ملي كنبغي نسورجي شي لون كندير في الكرونه، بحال كندير حيت عقلي فيه الكرونه، داكشي باش قلت لكم الكرونه، حيت دابا خصني نسورجي اللون الكرونه. غنعزل هذا وهذا وهذا.